هاوليكم صح سكسي دواء. كي شغل انا خبيت عليهم الفيسبوك تاعي والله خبيت عليهم حاجة اخرى. اللي يحب يسمع حاجة، اللي يحب يعرف حاجة وما يعرفهاش وانا نعرف انا في فرنسا، y a pas de souci. انا نقول لكم انا les renseignements. باش نزيد نفهمها لكم اكثر ونقربها لكم اكثر، راه حنا قريب نجيو نعيشو في بلادنا هذيا، راه ما بقى فيها ما يعجب. C'est terminé la France، l'Europe c'est terminé، فهمتوا؟ C'est pas كيما بكري، ما بقاتش. Imaginez-vous يروحوا l'école، خلينا من الكفار اللي يوكلونا، وخلينا من القرل، وخلينا وخلينا من la loi هذيك تاع هذيك اللي خرج في اسبانيا، هذوك اللي تقدر تقعد مع les animaux تاعك normal et tout ça. خليونا من هذاك الشيء الكل. يا شوفوا، او في l'école ابتدائي يروحوا يقولوا الاولاد، يقولوا لهم est-ce que تحبوا تبدلوا سكس تاعكم، est-ce que تحبوا تبدلوا الاسم تاعكم. شوفوا وين توصلنا، واش بقى لنا حنا من قاعدة لهنايا، وين راح تجيو، واش حتجيو تندبوا، واش حتجيو ديروا هنايا. بيقول لكم هذيك نعت لكم الحراقه راقدين في ال cimetière، راقدين في ال cimetière، في الجبانه، مقبره، راقدين في المقبرة، ما parce que ما لقاوش وين يروحوا، parce que ام قاعدين يلموا فيهم اللي ما عندوش كواغط الكل قاعدين يلموا فيه باش. Oui je mens، oui bien sûr، bien sûr الفيديو ديك نعتها je mens bien sûr. قاعدين ما يخدموش الكواغط للناس، فهمت؟ Bien sûr je mens، oui oui. Tu savais pas؟ انا عايشه je sais pas، وانا عايشه في l'Europe، non عايشه في فرنسا، non je sais qu'est-ce qui se passe، non علاه انا مكلخه كيما نتايا. انا نروح نشوف الفيلم تاع X، انا ما نروحش نشوف des trucs intéressants واش قاعد يصرى حولي، واش قاعد يصرى في le monde هذا. رب العالمين نقول لك كون نحكي لكم حوايج يحبس الراس تاعك، mais ال problème انا ما نقدرش نهضر فيها. Dommage que je peux pas، ما نقدرش نهضر فيها الحوايج هادوما، je peux pas. لا غير تعرفوني السياسة خطيتني، الحوايج هادوما خطيتني، السياسة خطيتني. عايشه صباح الخير بيك، c'est vrai. سفيان راح. Parce que كون نبدا مع قدور نتايا jamais. على حسب ال message تاعك باين مسكين jamais شاف ثقبه في حياته. واش راح نهضر معاك؟ واحد jamais شاف مراة عريانه في حياته على حسب ال message تاعك، donc واش راح نهضر معاك انا؟ واش راح نقول لك انايا؟ Tu sais même pas comment il est le corps تاع la femme، tu sais même pas comment il est. ها ما بالكش حتى من ماه متكون ال corps تاع المراة، الجسم تاع المراة ما بالكش كيفاه متكون وكيفاه. وخاطي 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 وخاطي. واش راح نهضر معاك انا؟ علاش راح نهضر معاك؟ المهم حبابي حباباتي، المهم انا حنشرب القهوة تاعي ونكيل الكارو تاعي، je vais faire un peu de vaisselle، راح نشارجي التليفون تاعي الاخر. هذاك الفيديو اللي حطيت لكم الاخر هذاك. البارح اللي درتو تاع المكياج درتو avant-hier، je l'ai mis juste hier في اليوتيوب، فهمت؟ اه les boucles تاعي الصباح جيت نوض لقيت مكسرين les perles هذوك خرجوا وحدهم، donc ما لبستش، بقيت كاك. المهم كي نجي من عند الطبيب ان شاء الله نقول لكم ندير لكم فيديو، ولا العشية ان شاء الله ندير لكم فيديو، نقول لكم واش قال و toute façon كيما وعدتكم et tout في رمضان راح نبدا نحكي des histoires et tout، ندير des vidéos ونحطهم des histoires تاع un quart d'heure، 20 minutes كيما هكا ونحطهم. Après ça dépend، des fois histoire romantique، des fois histoire تخوف، des fois تاع الجنايات هذيك تاع القتيله، des fois ça dépend. كل مرة نحط لكم histoire زي ومن بعد نشوف واش حبوا الناس، les histoires اللي يحبوهم plus، نشوف اللي جابوا مشاهده plus، نولي نهضر على les histoires هذوك اللي جابوا المشاهدة plus، الناس اللي يحبوا plus، هادوك هما les histoires اللي نولي نديرهم plus. باباك وخوك الراهن؟ بابا ربي يرحمه، خويا او مع مرته ولادو. User, il faut pas dormir avec des boucles. Et tu sais, moi, jamais, jamais, je mets des boucles. Hein, j'aime pas l'or, moi. Je mets des boucles, des perles, c'est tout. C'est tout. C'est tout. T'as raison, t'as raison. C'est dommage, c'est des perles bien et tout. تكسروا لي tout. ما عرفتش شكون هي la blonde les yeux verts. Tata ne l'écoute pas. Je veux pas l'écouter, je n'ai rien à foutre. راني قاعدة نقرا في les messages. Serge, je suis d'accord avec toi. Même plus, même plus. T'as tout compris, Husser. C'est programmé. Oui, je sais, je te comprends. والله عندك الحق، جيت هنا وانا تعذبت 115 اول مرة حتى وبكوارتي غنيمة. Bien sûr تتعذبي، vous croyez، ils croient les gens اللي عندهم الكوارت ما همش قاعدين يتعذبوا، mais vous croyez. هيا يا سيدي نطلعوا في كلش، نزيدوا في كلش. روحي انت تشري دوك الطماطم تشريها 7 اورو، 6 اورو، ها روحي شري طماطم كيما هكا دوك 6 اورو، 7 اورو، روحي شريها انت دوك. سيدي زادوا ال double، loyer زادوا في كلش، ما خلاوش حاجة ما زادوش فيها. Bonjour femme. شوفوا je suis fragile juste un petit peu، البارح خرجت un peu، ça y est je suis enrhumée déjà. اما صباح الخير، ربي يشفيك ويسير، merci beaucoup. صاب ليلى الله يعطيك الصحة كادر، merci beaucoup خويا، ربي يحفظك. أمير صباح الخير خويا كذا. بدر سلام خويا. سطيفي سلام. T'es pas obligé à rendre compte aux gens mais سطيفي je suis d'accord avec toi mais de temps en temps. أيوب سلام خويا. فتحي سلام. De temps en temps bonjour à tous. De temps en temps نهضر معاهم كيما هكا باش نقول لهم أنا من سوري وبدي عروس. توفيق سلام. شوف باسيل، باسيل انت سوري، انا نكره الرب تاع السويره من خرجنا، فهمتي؟ فهمتي؟ روح شوف العرس. باسيل، انا اكره العرس واكره الرجالة، وزيد انت كي سوري حاب تتزوج بيا، زدت عفت الرصه تاع يما القحبه منين زادت، فهمتي؟ زدت عفت روحي، زدت كرهت الرصه تاعي انا، زدت كرهتها، زدت عيفتيني على صباح ربي. يخ نطيح على واحد شيعي ذاك اللي يندبوه، نروح نندب، نندب، ولا نطيح على واحد تاع السني هذاك اللي يقول لك نتزوجوا بمراه عندها 8 سنين 9 سنين. مشي قود وروح تعطي، مشي نيك عليا، امشي طفو على الرصه تاعك بالسوريين كرف. حنا الخير اللي درنا فيك، ما جبنا لكم طيارات تاع المعاونه، ها طيارات، ومن بعد تخرجوا تسبوا فينا حنا الجزائرية، تقولونا حنايا ماناش باغيين المساعدة تاعكم، parce que جبتونا des couvertures تاعكم فيهم البق وفيهم الجمل وفيهم ما نعرفش كيما هكا، هاكم لكن مازلنا نعاونوكم encore. Moi là تتزوج بوحده جزائرية، alors là tu peux rêver، تحلم. روح ما تكسريش راسي، روح بدي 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 على بدي، والله على بدي. شي اللي بدي هذا، شي بدي انت عايش في مع اهل قريش، هذاك اللي بدي امراة بدي اتزوج، روح تزوج بنت بلادك، وبنت بلادك السورية اللي كيما انت عليها ما تزوجش بها، ها بنت بلادك، بنت بلادك السورية على اللي مزوجش بها، ما مزوجش بنت بلادك. غدوه انا نحب نتزوج، انا نتزوج بولد بلادي، انا عندي سوري، انا مبول انايا. ها يا طاطا جاوبيني، oui vas-y. او قلقني واحد سوري قال لي بدي عروس، انا سوري بدي عروس، وانا تعرفوني نكره السوريين في الدم، بلا ما نكذب على يعني قدامكم، بلا ما نكذب على ربي، انا traumatisée، m'a traumatisée هذاك السوري يجي يخدم لي السنية هذاك، m'a traumatisée وكرهني في الرب تاع السواره كل. En plus نهار خرجوا يهضروا jusqu'à maintenant مازالوا يهضروا، خاص الجزيريه تروح معاهم تعاونهم سياسيا وجيشيا، وهما يبقاو هنايا يحبين يتزوجوا ويهضروا مع ميمي وفيفي وليلي وما نعرفش، هو حابين يحرروا البلاد تاعهم مع ميمي وفيفي وليلي، وحابين يتزوجوا بالجزيريات. وخاص الرجالة تاعنا تاع الجزائريين خاصهم يروحوا يتسلحوا ويروحوا يكافحوا على البلاد تاعهم. يا اخي تخاب يا اخي البنات، بالعكس الحن من حب الشعب الجزائري ولا مغرب. مشي راح نيك امك، مشي راح قود، مشي امشي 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 اخي كلب يا اخي. انت المغربية تحت ديك نتايا ولا الجزائرية تحت ديك نتايا، اش تندب بيك؟ اش تندب بيك؟ اش تندب بيك؟ بلادك في حرب، بلادك في خرا، نتوما ما عندكمش حتى 1000 فرنك في الجيب تاعكم، باش تندبوا بيك الجزائرية ولا مغربية؟ اش تندب بيكم؟ ها اش دير بيكم؟ تخرا بيكم، تجيبكم للدار تاعها باش تخدم عليكم كي كرف. روحوا حروا بلادكم، روحوا حروا بلادكم. هي انا نقولها لكم parce que قاعدين تسبوا فينا حنا الجزائرية، تقولوا لنا عاونونا بالجيش تاعكم يا الكرف. اللي قاعدين هنايا sur تيك توك نهار كان تهضروا مع فيفي وليلي وميمي وحبيت تزوزوا بالجزائريات، روحوا تجيشوا وحبينا الجيش تاعنا حنا يروح يحارب على البلاد تاعكم. روحوا تجيشوا وتكون عندكم النخوه والنيف، روحوا حروا بلادكم كيما حررنا حنايا بلادنا. ضربنا 7 سنين ونص تاع نقولوا 8 سنين تاع حرب مع فرنسا، وخاطي 130 عام اللي كانت حاكمه فينا فرنسا، وخاطي العشرينات السوداء هذيك اللي كانوا الريصان تاعنا يتقطعوا واليدين تاعنا يتقطعوا. وشوف شوف شوف les pays كل قفلوا علينا الحدود، خلونا غير بيننا بين بعضانا. ها وين كنتوا نتوما تميتك؟ وين كنتوا تمتك؟ وين كنتوا؟ ها نقولوا غير في العشرينات السوداء، على ما جيتوش حليتوا علينا باب؟ ها علاه par exemple. ودرك حنا تجيو تلوموا فينا، يا واش دخلنا في ربكم نتوما؟ تناك في عندكم بومبا تما، واش دخلنا فيكم نتوما؟ واش دخلنا فيكم؟ شوفوا شوفوا، انا نقول لكم صح، 1 2 3، vive l'Algérie، تحيا بلادي من الاخر. ما بلي حتى في رب بلاد اخرى، انا نقول لكم من الاخر تحيا بلادي وتحيا تبون، السلام عليكم. هذاك الشيء اللي نعرف انا، فهمتي؟ اما بلادك انت روح حر بلادك. جيت انا تتمنيك بيا انا ارواحي، انا سوري نزوز مع جزائريه. Il manque plus que ça، il manque plus que ça. انتهي. ومن بعد زادو كي سكتوا، ما سكتوش، مازالوا يهضروا. et بعد جانو الكحوله، la couleur، جاتنا la couleur. درك قلنا هيا نيكو من البلاد تاعنا، نيكو، هذه بلادنا، هذه بلادنا. وحنايا دوك خصنا نديو المغرب ونديو مصر ونديو الجزائر ونديو ليبيا، لوبيا قلت انا ليبيا وتونس، هذم كل نيكو نتوما الشعوب الكل. وهذيك البلاد تاعنا حنايا، نهار كنا نبنيو حنايا، نهار كنا نكافحو، نهار كنا قاعدين نعملو في الحروب والدنيا، نتوما وين كنتوا؟ الكحل كنتوا esclaves عند les Américains، داروكم 400 عام وانتم esclaves عندهم وما هضرتوش. ها والكاكاكا كاكاكا هذوك واش داروا فيكم؟ هذوك الارهاب تاع الامريكان، هذاك واش داروا فيكم؟ ها عبيد 400 عام، imaginez-vous 400 عام وهما قاعدين يعبدوا فيكم، دايرين بكم des esclaves وما هضرتوش على الحقوق تاعكم. ودرك جايين لينا حنايا تقولوا لنا اخرجوا من البلاد تاعكم، اخرجوا من البلاد تاعكم، هذيك بلادنا حنايا. هيا راح تلعب، هيا راح تلعب، هيا راح تلعب، هيا تلعب. فريد نطيح oui، نطيح oui، واللي ما عجبوش الحال ما يدخلش في ال live تاعي. انا je suis comme ça، انا نتنرفا، ما عنديش. برافو فتحي، merci beaucoup. موريتاني من فضلك، اذكري الموريتاني من فضلك، ما فهمتش.